اهلا بيك يا معلم. اشكر يا بيه. اي خدمه، بس ارجوك تتكلم بسرعه لاني مش فاضي. الله الله الله، انت هتسربعنا ولا ايه؟ اعمل معروف، اختصر. النهارده اعلان خطوبه بنتي وانا مشغول خالص. صبرك بالله، انا جاي لك اهو. اتفضل اتكلم بسرعه، انت عاوز ايه؟ عايز منك حاجة مهمة، بس روق دمك كده وما تستعجلش. اذا ما كنتش هتتكلم دغري اتفضل اخرج. كده طيب. تسمح تقرا الجواب ده؟ ايه ده؟ الله، غريبه. وانت مالك ومال الجواب ده؟ الجواب ده جالي من 15 سنة وانا في اللومان. يعني انت تبقى جوز المرحومه دادا ثانيه؟ ايوه، وابقى كمان ابو الاستاذه امال؟ ايوه، ابو امال. يعني يعني هي تبقى